السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الدول الأسية غنتعرفوا على أهم النقاط ديالها. ملي كنتكلموا على النهايات عندما يؤول إكس إلى بلس انفيني فليميت ديال إكس بو إكس هو بلس انفيني. عندما يؤول إكس إلى بلس انفيني فالإكس بو إكس على إكس كتساوي بلس انفيني. ما نحفظوش دائما إكس هنا، راه ممكن تكون دالة هنا، ممكن تكون دالة هنا، يعني 3 إكس زائد 5 تا خص تكون 3 إكس زائد 5. حنا كنقولوا اللي كاين هنايا خصو يكون هنايا ديال بلس انفيني. حتى ليميت اكس هذا يؤول الى موال انفيني كنقولوا هذا اللي عندنا هنا، حنا بصفه عامه كنقولوا اكس ديال اكس بو اكس كيعطينا صفر. هنايا اكس ولو يكون عندنا اس ار، يعني اكس اس 2 اس 3 اس 4 كما بغا يكون الاس هنايا، فاكس بو ديال اكس يعني في النهايه ليميت ديال اكس ناقص من النهايه ديال اكس بو اكس كيعطينا صفر. هنا كاينه حاله خاصه ديال ليميت ديال يؤول الى صفر في الحال ديال اكس بو اكس ناقص 1 على اكس كيعطينا واحد. الان غنشوفوا بعض العمليات على الدوال الاسيه، من بينهم عمليه الاشتقاق. فالاشتقاق نشق هذا الاس، هذا الاكس بو هذا كيكون عندنا هنا واللي كنشقوه مضروب جداء ماذا الاكس بو ديال اكس كيبقى ثابت واحد. الاكس بو هنا ديال الاكس بو ديال ناقص اكس، فهذا ناقص اكس يعني ليا واحد على اكس بو اكس. هنا اكس بو ديال ا تساوي اكس بو ديال بي، يعني ان ا تساوي بي. هنا اذا بغينا نعرفوا هذا الاكس هذا كنديروا الان ديال اكس بو اكس راه هو اكس، الان اكس بو ديال 3 راه هي 3. هنا العلاقه ديال القوى الاكس بو ديال ان اكس، يعني ان اكس يعني هنا 3 ولا 5 ولا 7، ان يعني رقم في اكس هو الاكس بو ديال اكس الكل اس ان. بمعنى مثال اكس بو 3 اكس راه هو الاكس بو ديالاش ديال الكل اس 3. هنا غنتكلموا على بعض العمليات احسب النهايات التاليه. ليميت دي بلس انفيني ديال اكس زائد 2 ناقص اكس بو ديال اكس. العمليه الثانيه ليميت دي بلس انفيني ديال اكس بو اكس زائد 2 على الكل على اكس بو اكس زائد 1. ثالثا ليميت دي بلس انفيني اكس بو اكس زائد 1 على اكس الكل اس 3. ليميت دي بلس انفيني 2 اكس ناقص اكس بو اكس على اكس بو اكس ناقص 1. حاول انك توقف الفيديو وتنجز هاد العمليات هادو 4 العمليات، من بعد غتبع معايا التصحيح ديالهم. اذا بالنسبه للجواب ليميت دي بلس انفيني هنايا الا عوضنا هذا ببلس انفيني ياك، والاكس بو اكس في الدرس اكس بو اكس في الدرس شنو قلنا بوحدو هو بلس انفيني، هذا بلس انفيني ولكن مسبوق باشاره ناقص، هذا كيصبح موال انفيني. دونك يصبح هذا موال انفيني وهذا بلس انفيني. دونك بلس انفيني موال انفيني معروف بانه شكل غير محدد. اذا هنا خصنا نستعملوا تقنيه اخرى اللي هي مثلا انا استعملنا التعميل باكس. هنا عملنا باكس بقى عندنا واحد، عملنا باكس بقات عندنا 2 على اكس ناقص اكس بو اكس على قسمه اكس. هاي هنا كيعطينا موال انفيني. كيفاش حصلنا عند موال انفيني؟ فليميت دي بلس انفيني ديال هذا كيبقى عندنا بلس انفيني، 2 على نهايه كيعطينا صفر، والاكس بو اكس على اكس في بلس انفيني كيعطينا بلس انفيني. هذه قاعده ولكن مسبوق اشاره ناقص، فبلس في ناقص هي موال انفيني، فهذا يصبح عندنا كامل موال انفيني. موال انفيني جداء بلس انفيني كيعطينا موال انفيني. العمليه الثانيه ليميت دي بلس انفيني اكس بو اكس زائد 2 على اكس بو اكس زائد 1. فلا عوضنا بلس انفيني غيعطينا بلس انفيني، وهذا عوضناه بلس انفيني غيعطينا بلس انفيني، فهذا شكل غير محدد. لهذا فكرنا اننا حقنا اننا نديروا التعميل بالاكس بو اكس. فالا عملنا باكس بو اكس هنا غيعطينا 1، هنا غيعطينا 2 على اكس بو اكس، هنا كذلك عملنا بالاكس بو اكس فغيعطينا 1 زائد 1 على الاكس بو اكس. اختزلنا 2 على بلس انفيني كم تساوي صفر. هذا صفر، هذا صفر لان 2 ليميت بلس انفيني 2 على اكس بو اكس كتساوي صفر، اذا هذا صفر وهذا صفر بقى عندنا 1 على 1 تساوي ماذا؟ تساوي 1. بالنسبه للعمليه الثالثه ليميت دي بلس انفيني ديال اكس بو اكس زائد 1 على اكس اس 3. نفس الشيء هنا غادي نعطيو كل واحد ياخذ المقام ديالو. من حقين ناخذ اكس بو اكس ياخذ اكس اس 3 زائد 1 على اكس اس 3. فهنايا لا تبعنا فالاكس بو اكس على اكس بصفه عامه او اس ار بصفه هذا كيعطينا النهايه بلس انفيني،
وهنا عدد على نهايه، 1 على اكس 3 عدد على نهايه كيعطينا صفر. اذا الجواب ديالنا هذا كامل كيعطينا بلس انفيني. نمروا الحاله الرابعه. فهنا 2 اكس فيعطينا بلس انفيني، ولكن هنا الفوق كانت عندنا بلس انفيني كما كنشوفوا، كانت عندنا بلس انفيني وتحت عندنا بلس انفيني، فهذا كان عندنا شكل غير محدد. لهذا اضطرينا نديروا التعميل في المقام. هاد اكس بو اكس ناقص 1 اضطرينا نعملوها هنا. هاي اكس بو اكس صبحات 1 ناقص 1 على اكس بو اكس. هنا اختزال اكس بو اكس مع اكس بقات عندنا 1 على 1 ناقص 1 على اكس بو اكس. هنا كيعطينا بلس انفيني. علاش؟ لان هذا كيعطينا بلس انفيني جوج اكس عندما تساوي اكس بلس انفيني بلس انفيني، وهنايا بلس انفيني 1 على اكس بو اكس هو زيرو، هذا 1 على اكس 1 على اكس بو اكس هو زيرو، وبقى عندنا 1 على 1. اذا نهايه ناقص 1 ما كتاثرش، كتبقى عندنا بلس انفيني. نمروا مثال بسيط في الاشتقاق. اذا عندنا اكس زائد 5 جداء الاكس بو اكس زائد 2. حاول توقف الفيديو قبل ما تكمل، نجز انت القسمه ثم مر الجواب. اذا ملي كيكون عندنا جداء نستعمل خاصيه الجداء او في في، يعني انا او بريم هذه الاولى او بريم في في زائد او في في بريم. هادشي معنا هنا هيا اكس زائد 5 مشتقه في الاكس بو اكس زائد 2 زائد اكس زائد 5 في الاكس بو في المشتقه ديال الاكس بو اكس زائد 2. فمشتقه 5 صفر، مشتقه اكس 1، كيبقى عندنا الاكس بو ديال اكس زائد 2. هاي اكس زائد 5 ما عندناش فيه مع مشكل، ولكن خاصيه الاشتقاق شنو كتقول لي؟ خاصيه الاشتقاق ملي كنتكلموا عليها كنتكلموا على انك ناخذ هذا وكنشقو وكنحتفظ بالاكس بو اكس. اذا هادشي اللي طبقنا هنايا. فناخذ هذا نشقو، درت ليه الاشتقاق ديالو هو اكس زائد 2 مشتقه في الاكس بو ديال اكس زائد 2. فمشتقه 2 صفر، مشتقه اكس هي 1، دونك بقات عندنا غير اكس زائد 5 والاكس بو ديال اكس زائد 2. فضلت نعمل لان عندنا هنا اكس بو اكس زائد 2 وهنا عندنا اكس بو ديال اكس زائد 2، فاضطريت نعمل بهم هما. هاي اكس بو اكس زائد 2 عامل لي هنا 1 وعامل هنا اكس زائد 5. ها هي 1 زائد 5 هي 6، يعني الان 6 زائد اكس عامل اكس بو اكس زائد 2.